تفضل شيخ. السلام عليكم. زيد فضلك، بارك الله فيك. هذه طوالات. هذه عشك طوالات. خلاص. صور لي زين هنا. Bien sûr. السما يخرج les toilettes 3 تاع الصباح وراح يمرض. يمرض c'est normal. خلص غير ما انت كيف كاع. هاي شوف هنا. هاي. هذه هي الكوزينة تاعي. راك شوف هنا. هاي. شوف الترنيت والزنق هكذا. الترنيت والزنق خلطه. حالة لا يرثى لها، تشوف القاطور هنا يرثى لها، يرثى لها ماشي لا يرثى لها. لا يرثى لها يسمى راك هايل ولا هكا راك هايل. راك تشوف القاطور، راك تشوف. هاولي شوف. راك تشوف الماء كيفاه. لا بلديه لا والو. ما كانش حنا شاف لينا ربي. هاو تفضل صغير سقسيه قول له راك بردين ولا لا؟ هذو ولادي زوج. راك بردين ولا لا؟ البرد الدنيا ما كاينش لا غالك. خويا التدفئه كيفاش راكم؟ التدفئه دوك نوري لك. كيفاش تدفئوا هنا؟ ديري خمار ما كان والو، الصحافة راهي هنا ما كان. ديري خمار. ديري خمار. معليش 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 bien sûr. ها راك تشوف الراس. ايه هاو الشميخ تسخن بيديتي تطيح عليها تكلاطي هذيك هي. جوز لنا خويا جوز. نحي ولا؟ اروح اروح. هذه هذا الفرن. فرن واسمو هذا الفرن هذا؟ بوتاز هذا. بوتاز تاع المازوت. تاع المازوت. راك تشوف الحوايج كيف معلقين. فريجدان يجي في الشومبرا. ريحة المازوت عندك. ايه ريحة هاك تشوف فيها، هاد الريحة لا يمرضوا. مين ذاك يضرب، شوف مين ذاك يضرب الريح. الدعوة هنا كاع كحلة. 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 الحموم الغبار راك تعرف. ايه. احكي احكي احكي. تفضل تفضل. ايه الفريجدان في الشومبرا اللي نرقد فيها. ايه راك تشوف. الميديتي. نقص ما انا اش عندي. الميديتي هاك تشوف خلاص. هذه هي المعيشة اللي عايشينها يا خويا. ما كاين لا تهوئه ما عندكمش. لا عندنا لا تهوئه. شوف الكحوليه مليش. راك تشوف ال humidité. شوف الدنيا ما كاينش معاه. هذه كنت نضربها انا بال frottoir، نسيقها بال frottoir. نجبد الماء كيما تسيق في الارض تسيق في ال plafond. فاللي كما يقولوا الدراري يرقدوا هكذا فوق بعض. لا شوف طفل ب les bottes هكذا. طفل ب les bottes يقدروا يموتوا، ما كاين حتى حل. كاين résistance هنا تانيك. Résistance. هما راهم يقولوا بلي رانا سقمنا الوضعية. ما كان حتى تسقيل. كان والو. حتى تسقيل. ما طريق. ما طريق وتجي جاية. حنا نحوسو 10 سنة حاجة، نحوسو المير يخرج يشوفهم. اهدر على مولود. انا راني طالب على سكنان. هذه هي. المير عنده 10 سنين ما استفدنا والو. المير جديد. هذا هو اللي دا ال mandat اللي فات داها درك. هذه هي. خويا اللي مازال ما تفاهموش المير تاع تفاهموا لاباس عليهم متفاهمين. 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 شكون داها تاع؟ حميد إيرس تاع عين عيسى. هو اللي بعدكم 5 سنين من قبل وزاد بعدكم هذا ال mandat وما استفدنا منه والو. زاد ال mandat هذه ال mandat جا لكم هذا ال mandat قبل ال mandat هذه ما جاش. ما جاش. بعثت ناس مثلوه. بعثت ناس مثلوه. هو ما جاش. هو ما جاش. مع الاول جا. مع ال mandat الاولى جا. ما ولا maire ما يجيش خلاص. ولا ما جاش. 10 سنين شفناه خطره ولا زوج. واش تحكي للسلطات العليا تاعنا؟ السلطات العليا واش نطلبوا حنا مواطنين؟ نطلبوا السكنان برك. السكنان محتاجين سكنان. سكنان غاز طريق كيما الناس. هذه هي. بارك الله فيك شيخ. لا مزية صحيت. الله يسترك.